أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. سبحان الله. كلا كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى
إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أولى لك فأولى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. سبحان الله. أولى لك فأولى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى. नाराए तकबीर, शाने कुरान, अज़मते कुरान। ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
والتين والزيتون والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله